يا بيكاتشو سؤال. تحياتنا له. حبيبي. حجية خلود ايش تعني لك؟ حجية خلود؟ اي. والله الصراحة يعني إنسانة عظيمة والعظمة لله، بس إنسانة الله تعبت. يحفظها. تعبت بتربية خمس ولد، والحمد لله والشكر كلنا وصلتنا، ويعني ما ألف شاء الحمد الله. لله والشكر. يعني ما أدري والله الصراحة، بس يضيع الكلام من ينذكر اسمها، يضيع الكلام وما أقدر أوصفها، ما أعرف بس فدوى لعينك. الصراحة يعني لو أنطيها روحي قليلة بحقها. يعني ألف تحية لك يا أم الغالية. تحياتنا وشكراً لك. لك. اي والله. ربي يحفظك ويحفظ لك هذا التحفة بيكاتشو فدوى الخلوق لقلبك، فدوى ويحفظ لك لقلبك. باقي اولادك ان شاء الله. فدوى لقلبك. والله الصراحة يعني أبوس ايديها ورجليها على الشيء اللي جاي تقدمه لي واللي قدمته لي، يعني هاي مو جديدة عليها، بس بآخر فترة يعني كلش كلش ساندتني، وقفت وياي، وكانت يعني صاحبة فضل، ولو هي يعني ما تحب هاي.